السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دائما في قناة ستتعلم. عنوان فيديو هذه الحلقة وهو جواب لطلبية أحد الأصدقاء بصناعة إضاءة انطلاقا من أعواد مثل هذه. إضاءة للمنزل بالتحكم عن بعد بواسطة مواد كلها معاد تدويرها من قطع الخردة التي أجدها في سوق الخردوات. ديكور رائع اعتمادا على قطع خشبية أي واحد يمكن أن يعثر عليها في الشارع أو أسواق الخردة. سأترككم مع هذا الفيديو كي لا أطيل عليكم، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة لكي تعم الفائدة. ومرحبا بتعليقاتكم، وأي شخص لديه سؤال أو استفسار حي أو حول أي معلومة أو كيف أعمل، المرجو أن يترك لي تعليقا. لا تنسوا الاشتراك في القناة. بعد أخذ القياسات اللازمة نكون قد حصلنا على هذه الأشكال. نقوم الآن بعملية التركيب بسرعة حيث لا أطيل عليكم.